واحدة. هول الأغراض؟ ايه نعم. ليفي، فرشاة اسنان، صابونة، ملعقة بلاستيك، صحن بلاستيك. انت عازبة مش هيك؟ ايه انا عازبة. ايه. قنينة مي، راس بندورة، ليمونة حامضة، 3 خيار، كلينكس فلت، كم وحدة؟ 20. 20. قلت لي انك عازبة مش هيك؟ ايه عازبة، كيف عرفت؟ علبة سردين، علبة تون، حبتين شوكولا، علكة، زيتون، كم حبة؟ 13. 13 زيتون. مش معقول يا عمي، أنا كل شي بقوله بيزبط. قلت إنك عزبة وطلعتي عزبة. مزبوط، بس كيف عرفت قلي؟ لأنه الغراض قليل؟ لا، شو خص الغراض؟ بس عاد منك بشعة، يخرب بيتك على هالمنظر. لمين بياخدك انت مين؟ اف يا ويلي. اشكر دو 10 اشد. يا ربي دخلك يا ربي. مات الوطن.